شويه. زيد اخاي، عندي ما نتوحشك اخاي. توحشني والله العظيم. لا، قبيلتي باغي بقيت كنشوفهم كيبكي وفاطمة كتبكي. ضروري ضروري، هو انا عاد قلنا بالسلامة نبكي صافي. ايوا علاش؟ وهي بالعكس هكذا فرح له. هو فرحان. انا فرحان. فرحان. وعاوتاني ندير الكبده. فرحان. لا، عندك شي كبده. شهرين و3 شهور. واجتنا بحال اللي 4 شهور. والله تقول عمر وتقول عمره ما كنتي تا معانا. عنده روبيلان، عنده روبيلان. هيدا الدنيا، هيدا هي الدنيا. هاتينا اليوم مجموعين، غدا واحد كيمشي للقبر، هيدا هي الدنيا. الله. جينا عند فاطمة وقلت لك والو، خصك ضروري تجي تفطر معانا، بحكم راكم عارفين بلال غادي يمشي عاوتاني، عنده الشغل ديالو، الله يسهل عليه. ما عرفوا ما جابته غير الجلسة الاولى، الجلسة شنو غيجي يعمل؟ مشي يخدم على ولادو ويخدم على راسو ويدبر على راسو. اخي بلال، اش فيها؟ دابا كما كيقولوا ساعة الحسم. ساعة الحسم. دابا 24 ساعة من هنا لغدا في 12. ويعلق وحنا قلبنا يتعلق، حنا قلبنا يتفلق والله. الاخوان الا هو يعلق وحنا قلبنا يتفلق. وحتى حنا غنعلقوا، حنا غنعلقوك. نعلقوا من دار فاطمة ونمشيو للدار ديالنا زعما. والله العظيم الله يسهل على الجميع. عقل على كلامي، الله العلي العظيم حتى نمشيو كاملين. نمشيو كاملين. نمشيو كاملين سالينا، فهمتي؟ يعني نمشيو كاملين بينا. او نجلسو كاملين. او نجلسو كاملين. صافي مشات عليك. كتقولوا حنا خوت، ديما مشينا نمشيو، يا نمشيو كاملين يا نبقاو كاملين. هذه الاخوان. اللهم بارك. الشتا. شوف الشجرة كيفاش محلقة، شوف شوف سكسفوا على الشجر، شوف شوف. والله العظيم تدخل هذه غير شي شوف شوف ها الشجر، شوف الشجر كيفاش محلقين الاخوان، شوف حالقين الشجر. والله العظيم الشيوا والشيوا. ها فينيسيا، ها هي الايام كنت كنقرا هنايا الاخوان. المهم السلام عليكم الاخوان، كما شفتونا دابا وصلنا لتطوان. توفيق ها هو، وبلال ها هو، بلال جا من البلاد، انا جيت من وادلاو. توفيق كان مشغول. على السلامة خاي. سلامك. مزيان. كيفنا الشتا تبارك الله، العظيم الرحمة الله. انا في الصباح خرج، كان عندي شي شغل، خرج رجعت بحاشي في اللوس ومشيت ولبست عليا، بدلت عليا عاوتاني عاد جيت. الجو واعر، حتى البلاد فيها الشتاء. البلاد النقطة تبارك الله. طلعنا انا ونسيت. وصلنا لبني حسن وقيله، عاد جبرنا بني حسن، جبرنا الشتاء عاد تبارك الله. اللي قبل باتازا كانوا كيطيحوا على الصغار، حق النهار كاين الشتاء، قالوا لنا كاين الشتاء في البلاد. الخير الخير تبارك الله. البلاد هي اللي خصها الشتاء. بلاد الله يرحمنا بشي شهر رمضان يدوز كامل الاخوان الشتاء كامل الشتاء. وكيف خليتي الوالدين مزيانين بعدا؟ مزيان الحمد لله. الحمد لله على السلامة ديالك. فوقاش غتودعنا؟ باقي شوية ياك؟ باقي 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 هنا نهار السبت. اجي واش عاد حضر الجلسة ولا ما نحضرش؟ ها؟ ما نعرف. ما تحضرش؟ ما نحضرش. في الشيك سير اخي خدم على راسك. نتبع الحومه. سير خدم على راسك وخدم على ولادك. هادو ما عندهم شغل. ما عندهم شغل، حنا ما عندنا المهبه، هاد الشغل ما عندناش. والله الا على الطيارة انت تما انت هنايا. عندنا الشغل، عندنا الشغل. كاين الشغل وكاين ما يدار. شي راه المرا ديالك كتسناك وكلشي كيسناك. هادشي هذا راه طول بزاف هادشي. ماشي تسمح في الخدمة 15 يوم 10 ايام. ما جاتش. والله ياخذ الحق الخا، والله ياخذ الحق. المهم الاخوان ديالنا امين. دابا جبرتونا ماشيين عند فاطمة نفطروا. عرضت علينا اليوم قالت لك والو بلال غيمشي يسافر، خاصو ضروري يضرب معاه شي فطور وهنايا وهي بوحده مسكينه في الدار. ايوا نسيب طلع بحالو لطنجه، وديك الساعة ان شاء الله الرحمن الرحيم كملوا معكم فيديو. هي اجانب، هنا اجانب. هنا كنت كنقرا الاخوان، هذه هي المدرسة اللي كنت كنقرا فيها انا، هي قرات فيها 3 سنين. لا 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 ايه هي الحريريات. والحريريات احسن عصير في العالم بصح. عصير كاش عصير ديال فيتاميكس. عصير البقر. عصير البقر الماعز. المهم الاخوان احنا فطرنا الحمد لله، اللهم لك الحمد. شربنا بعد بوقنا بالماء والعواصر. الله يعطي الفاطمة اختي الخير، والله العظيم عرضت علينا جينا فطرنا عندها، الله يعطيها الصحة. جو شي خير العراضه، جو على راسي الحبيب ديالي. عارفين اختي اللي كاين والله العظيم، عارفين اللي كاين. الله يعطيك الخير. امين الحبيب ديالي. السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. رجع شوية ديك فاطمة ان شاء الله يا ربي. وكما كتشوفوا معاي فرحانة هاد العشية، جا نجيم خاي وتوفيق وبلال فطروا معاي. والله الا هذه 3 ايام وانا من موراهم نقول لهم اجيو اجيو ما جاوش. كتشتا والبرطه الخوت ما بغاوش يجيو. اللهم بارك. دابا بلال عاوجه البارح من البلاد. ايوا وجا عندي وقلت له تزحم وترحم وتزعد بلال شوية. زيد اخي عندي ما نتوحشك اخي. توحشني والله العظيم. انا قبيلتي باغي بقيت كنشوفهم كيبكي وفاطمة كتبكي. ضروري هو انا عاقل لا بالسلامة نبكي صافي. ايوا علاش؟ وهي بالعكس هكذا فرح له. هو فرحان. انا فرحان وعاوتاني الكبده. فرحان. لا عندك شي كبده. شنو؟ ربع عليه الكبده. ربع عليه الكبده. عمرو بعد علينا والله العظيم بالله. عمرو بعد علينا وهو مشى عاد 3 شهور ولا شنو هو؟ شهرين و3 شهور. واجتنا بحال 4 شهور. والله تقول عمره وتقول عمره ما كنتي تا معانا. عنده روبيلان، عنده روبيلان. هيدا الدنيا، هيدا هي الدنيا. هاتينا اليوم مجموعين، غدا واحد كيمشي للقبر، هيدا هي الدنيا. هاتينا واحد اليوم في المغرب راه غدا راه مشى بحالو، كيفاش الله يحفظ. اسمع، هذيك هي الحقيقة، هذه الموت هي الحقيقة. دابا حنا في الكذوب، حنا في الكذوب. الدنيا متاع وله. متاع شنو؟ متاع وله. شنو وله؟ واللعب ساهو في الدنيا. هو اللعب، انت مطلق، انت مطلق سايب. اللعب هو اللعب، هو اللعب. ها هو اليوم هذا وغدا. متابعين ديالنا السلام عليكم، احنا رجعنا معكم كما كتشوفوا. دابا حنا جينا من البداية، تبعت الفيديو من الاول من واد لاو تطوان، من تطوان جينا لهنا عاد تلاقينا. جينا عند فاطمة وقالت لك والو خصك ضروري تجي تفطروا معنا، بحكم راكم عارفين بلال غادي يمشي عاوتاني عنده الشغل ديالو الله يسهل عليه. ما عرفوا ما جابته غير الجلسة الاولى. الجلسة شنو غيجي يعمل؟ مشي يخدم على ولادو ويخدم على راسو ويدبر على راسو، الله يسهل عليه والله يسهل على جميع الامة الاسلامية. امين. اهم حاجة الاخوان هو الانسان يكون قلبه صافي والنية ديالو صافية، والانسان اللي كيخاف الله، والانسان اللي عمره يأذي عباد الله والله عمره يتخص، عمر الانسان يتخص. اما الانسان اللي كيأذي خاه المسلم ولا كيف ما بغى يأذي تاع عباد الله وكما تدين تدان. والله يهديهم في هاد العواشر، الله يهديهم والله يرد بهم. احسن دعوه خي، احسن دعوه الله يهدي ما خلق، الله يهديهم والله يرد بهم. امين يا رب العالمين. هادشي اللي كاين. ايوا اخي بلال اش فيها؟ دابا كما كيقولوا ساعة الحسم. ساعة الحسم دابا 24 ساعة. من هنا لغدا في 12 اليوم. هادشي يقول لي دابا 24 ساعة باقي له. 24 ساعة نعلق ان شاء الله يا ربي بحول. ويعلق وحنا قلبنا يتعلق. حنا قلبنا يتفلق. والله الاخوان الا هو يعلق وحنا قلبنا يتفلق. وحتى حنا غنعلقوا. حنا غنعلقوك. نعلقوا من دار فاطمة ماشي من الدار ديالنا زعما. والله العظيم. الله يسهل على الجميع، الله يسهل ان شاء الله. الاخوان يمشيو الجلسة بلا ما تجي ياك. نسمحوا في الشغل ديالنا ونتبع حنا الخاوي. الله العظيم بالله. قرن دابا الجلسة اللي جينا. قرر ندخل عاد كيقول الوالد قرر ندخل. احنا نخليو المعقول ونتبعوا التفليات. الله ان شاء الله ما يكون على خير. ايوا ملي كنوجدوا واحد dédicace من هنايا للزوجة ديالك والاسرة والعائلة ديالنا والوالد والوالدة، وكنوجد لهم كلشي كلشي كيتفرج، والخاوه حد الدنيا والله الله يدوم. ماشي حد الدنيا، الخاوه في الدنيا ان شاء الله وفي الاخرة ان شاء الله. والله نعيشوا في الدنيا مع بعضنا ولقينا ربي سبحانه وتعالى الاخيرة. اييه يا ربي. وعرفتي هذيك باش كيتلاقاو في الدنيا وفي الاخرة، هذوك جوج الناس كيتحابوا في الله، وحنا متحابين، يتحابان في الله، وحنا متحابين. دابا هو مشى حنا غنتبعوه. عقل على كلامي الله العلي العظيم، حتى نمشيو كاملين، نمشيو كاملين ونرجعو كاملين سالينا، فهمتي؟ يعني نمشيو كاملين بينا ونجلسو كاملين، ونجلسو كاملين صافي. مشات عليك. كتقولوا حنا خوت، ديما مشينا نمشيو، يا نمشيو كاملين يا نبقاو كاملين. هذه الاخوان يا ديونا كاملين يا اما حنا ما عندنا معاكم سماح على دنيا اخيرة. والله العظيم بالله والله شحال من فرصة جات وما استغليناهاش. انا بعد نسيب الراجل ديالك، شحال من فرصة جاتني وبزاف عيا فيا سيره نسيبها الفرصة، وانايا كنت كنقول له لا القراية وقرينا تسالينا وتاخرنا صباحينا. لا ياخذ الحق، يقول لك الا ما جبرتيهاش مع العد جبرها مع الله في الاخيرة ان شاء الله. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. الحمد لله على كل حال. الانسان الحمد لله على كل ما يتعداش وما يديش يد الناس وما يظلمش، والله العظيم عمرو يتخاف. الحمد لله الدنيا هادشي اللي كاين اختي. وانت اختي دابا تودعوا بلال ياك؟ ضروري اخي، فراق صعيب، ضروري فراق صعيب، فراق صعيب، فراق صعيب يا حمادي. ايوا الاخوان هادشي اللي كاين. هذا الاخوان باقي لكم الاخوان، هذا اخر فطور مع بلال خاي. طلبوا لك الطريق السلامة يا رب، والله يسهل عليك، والله يديك في الضو ويجيبك في الضو. خصك تعرف واحد القضية باللي انت مرضي الوالدين، راه يدعو معاك في الجير، في الظهور، في العصر، ما يعليو يد. سولني انا اللي قريب تما معاهم دائما، اقسم بالله يذكروك في الصباح، في الحشيه، في الليل، لا محمد ولا خديجة ولا رحمه ولا بلال ولا عماد ولا يما ولا بابا، كاملين الله يرضى عليك يا بلال. حتى في السجود ديالك كاملين اقسم بالله. والله كاين شي حاجة احسن من رضا الوالدين اصاحبي. اكثر هي الوالدة تسمع بلال كتبقى تبكي قسما بالله. يدرع محمد خير يقول له صافي ما الله يسهل عليه، هو مشى يخدم على راسو، كتقول لي عارف، ولكن نقول له انا ولدتي ونحس بهم والكبده ديالي، والله يخلي لي ولادي والحمد لله. لا يحرمنا من الوالدين. وعمرها بعد عليها شي واحد عاود بزاف والله العظيم. فهمتي؟ النهار كان مشى جوزت واقيلا شي 15 يوم مريضه وزيادة، مرضت بزاف، ما كانش يلقى هذاك الخبز. كانت هذيك كتقول انا توحشت بلال، انا ما عمري ما بعدت على ولادي. بلال مشى قطع البحور بحال دالي الكبده ودالي القلب ودالي الشهية ودالي كلشي قسما بالله. تبكات وبكتنا معاها وكالوالد وكينا كامل والحمد لله. ولكن بكي الحمد لله، بكي ديال الفرحة، بكي الفرحة وكل شيء والحمد لله. دابا خانا جانا توحشنا الحمد لله، الحمد لله وجعلنا كنا منك كنا منك. الله يبعد علينا عليكم ويبعد عليكم شي قبيح يا رب وشي مضير، ونخليو بلال اجي تنبوسه، ونخليو الاخوان هاد اول مرة خليو بلال يشارك معكم واحد شوية ديال الغربة والاحاسيس ديالو، يعني كيفاش دار ملي طلع وكذا وشاف الدنيا. المهم شي حاجة الا كيفاش حسيتي؟ خصنا نسولو واش توحشنا. لا وضروري وتوحشنا، غير يشارك معنا شي حاجة يعني ديك الخروج من الوطن، الغربة، فهمتي كيفاش ديك الشيء بزاف. هي ما كيكونش شي واحد تشوف حنايا هنا في المغرب كتكون عايش واحد الضغط النفسي، يعني بحكم ما كاينش الخدمة، خصك تقاتل كتكون المستقبل ديالك ترجع تحت الزيرو، يعني ومن بعد ملي كتخرج بحال اللي مثلا كتزول من ديك الضغط كترتاح. بعد انا كنهضر مثلا على راسي، كترتاح القلب كيتهان بحال اللي الصدر كيتفتح، ومثلا والحياة الجديدة داغيه كتبنى، فهمتي كيف؟ يعني داغيه كتدخل في الحياة الجديدة. يعني كنهضر على راسي، ما كنهضرش على شي واحد اخر. الحمد لله شوف جبرت السكنة. بحكم انا جبرت السكنة يعني واجدة. كاين بنادم اللي كيمشي يحرق ما كيجبرش السكنة، ما كيجبرش بزاف الحوايج، كيبقى برا، كيقاسي البرد، الشتاء. انا هادشي هذا ما عشتوش الحمد لله، ما عشتوش الحمد لله. جبرت الدار واجدة، جبرت الاتساع الحمد لله. رضا الوالدين الحمد لله، كلشي واجد. بقيتي بنت الناس، رضا الله ورضا الوالدين وبنت الناس الصالحة، الله يصلحها ويزيد لها ويبارك لها في العمر ديالها يا ربي. كنقول لك كنحماق عليك من هذا المنبر هذيك، كنقول لك كنحماق عليك، شكرا. وبحكم الانسان ملي كيبدا خدام معاهم، ملي كيبدا في واحد المرحلة الثانية ديال الخدمة، عاود خصك عاد خدام، كتشوف ديك ال salaire طالع مزيون، فهمتي كيف؟ كطلع عليك واحد ال énergie باش تخدم، كتستنى غير فوقاش يدوز الليل باش تصبح خدام، كتزيد القدام مع ال salaire مزيون. ايوا مع ال salaire مزيون، بحكم انا كنت كنتخلص بالنهار، يعني كتضرب واحد الثمانه كتجبرك، يعني جمعتي واحد الخلصة ديال 3 شهور هنا ولا 4 شهور ديال هنا بالمغرب. يعني كتعطيك واحد الطاقة تخدم وتزيد تخدم، سبحان الله العظيم. ومن الناحية ديال العيش راه اوروبا معروفة، هذه يعني بالحكم البلاد ديالنا، الرخاء والرخاء والربا، ال niveau طالع بزاف على هنايا. هذاك ال niveau كخصو يكون في البلاد ديالنا طالع باش نعطي واحد الطاقة للشباب ديالنا ان شاء الله. يعني انت كتمشي لبلاد الناس باش تجبر ديك باش تجبر ديك الشيء اللي انت خصك، فوقاش غيطلع داكشي اللي خصك تجبروه عند الناس، بلاد الناس. فوقاش غتطلع هاد القضية اللي كتهضر عليها، عرفتي فوقاش غتطلع؟ غتطلع هاد القضية، هاد ال niveau، هادشي غيطلع النهار اللي غيتقطعوا السمساره من المغرب. النهار اللي غيتقطعوا السمساره من المغرب غيطلع ال niveau هكذا، ما يبقاش هكذا، ما يبقاش يعطي والشناقه حيت رجعوا 5 دراهم، باقي خص الحوايج اخرين 5 دراهم، الشعب يعيش مزيان والله العظيم. دابا كما كتشوفوا دابا كتجبروا هذوك الكبار اللي مسيطرين، راه كيديو هنا وهنا وهنا، الشناقه هما اللي كيشنقوا على عباد الله، كيخليو الشعب مسكين مشنوق مخنوق. شوف الناس اللي هي الطرق، انا كتجبر بزاف الانسانية، هذوك الانسانية، هذوك الناس اللي قالوا غير لا اله الا الله محمد رسول الله وامنوا وكذا وكذا وداروا، هذوك يدخلوا الجنة. بحكم حنايا موجودين مسلمين تما، موجود الحمد لله. الاجانب كنهضر لا اسبانيول، الاجانب موجودين، كتلاقى معاهم غاهم ملي كيوصل الساعة ديال الصلاة كتمشي للجامع. والله العظيم الاخوان الاسبانيولي مسلم باقي صغير في الثلاثينات الاربعينات، كيقول السلام عليكم، ما كيقولش شي تا معاود. دابا مزيان الكاميرا، التليفون تعمر بزاف، تعمر قطعنا في وسط وجانا حنا زينا كنصوروا، حتى شافت سلمى في الكاميرا قالت الكاميرا تدخل روح، يعني التليفون فطر بزاف شبع والله العظيم. ايوا الاخوان ديالنا كما كتشوفوا حنا مجموعين هنايا الحمد لله. الله يجعل عفوا جماعتنا دائما على الخير، يجمع الشمل بالمسلمين، يجمع الشمل المسلمين اجمعين يا رب العالمين. و الله يهدي الناس، الله يهدي الناس، والله يهدي النفوس، والله يهدي كل واحد، هادشي اللي كاين. امين يا ربي الحبيب. وتبارك الله عليكم توفيق. والاخوان واحد القضية قبل ما ننساها، واحد القناة، واحد البنيته هي سميتها ملك الشمالية، ملك اليتيمة، ملك اليتيمة بنت البلاد، واحد البنيته صغيرة كنتمنى تدخلوا عندها، مشيو عندها وقولوا لها حنا جينا من طرف نجيب، حنا نجيب سردنا عندكم، نجيب سردنا عندكم باش نتابوناو عندكم. كنتمنى تدخلوا عندها كاملين بكم وتابوناو، الله يرضى عليكم. وهادشي اللي كاين. وال page ديالها نتوما غتشوفوها في الفيسبوك هنايا، وغتشوفوا القناة ديالها في اليوتيوب، دخلوا عندها وتابوناو عندها بحكم انها هي بنت البلاد وكنعرفوها مزيان. والسلام عليكم، ونخليو شي عبو اجر معها، تابوناو معاها وتفرجوا فيها، الله يرحمكم الوالدين. مسكينه راه ما عندهاش الاب وما عندها اللي يخدم عليها، والام ديالها عيانه كتخدم عليها العزيزها، وبحكم انها خالتها كانت بعيدة وسمحت في الخدمة ديالها وفي كل شيء وجات عندها باش دعونا ان شاء الله يا ربي خالتها في الميزان الحسنة ان شاء الله، عندها اجر كبير معها. والله يعاونك اختي ملاك وعبيده العواد. كما قال لكم عاونوها مسكينه ملك اليتيمة، راه كتستاهل، يعني بلا اب، يتيمة الاب، ومحتاجة هاد القناة هادي باش تكمل القراية ديالها، باش يكون عندها واحد المدخل يعني باش تقرا، هي الحلم ديالها تكمل القراية ديالها باش تكون. المهم هي كتقول عندها بزاف الاحلام، المهم حنا دابا خصنا عيد تبقى كتقرا، يعني ما نتقاطعش على الدراسة ديالها، حيت تبع الكرا ديال ال transport، الكتب، الدفاتر، يعني اللباس، يعني بزاف د الحاجات. والوالدة ديالها مريضه، يعني الله يشافيها، مرة في الفراش مرة نايضه، الله يشافيها. والعائلة زعما كيتعاونوا معاها والناس ديال التشار وهذا، ولكن حنا نزيدو ندعموها يعني باش يكون عندها واحد المدخل، يعني باش حتى تصوفي راسها، نعرفوها على الناس الجدادين وغادي يديو غير الاجر، فرحوها. اكيد. واللي بغى يفرحها بشي cadeau عاود الله يسهل عليه وميزان الحسنات. وان شاء الله حتى حنا غادي نعملوا يدانا معاكم، وغادي ان شاء الله نفرحوا هاد البنيته هادي ان شاء الله يا ربي. كنبقيو ملك اليتيمة، كتعملوا ملك اليتيمة، اللي كان عندها النمرة ديالها ولا عندها شي حاجة كتواصلوا معاها بالكلمة الخير، كلمة طيبة، ويقلك على الابتسامة في وجه اخوك صدقه، في وجه اخوك المسلم راها صدقه، ماشي لا شي حاجة اذا كتعطيها كيعطيها لك ربي في ميزان حسناتك، واللي عطى شي حاجة كيعطيها سيد ربي الحسن كيعطيها له الاضعاف المضاعفه. وانا كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تدعموا هاد ملك اليتيمة مسكينه، الله يسهل عليها والله يفرحها هي واختها ستيتوا، ويشافي لها الوالدة ديالها، ويطول في العمر الخالته اللي كتعاوننا، الله يعاونها على الدين والشهادة، ويعاونها على اللي مزيانه، ويجازيها ربي بالخير. تحياتي كبيرة لجميع الاسرة ملك اليتيمة، الاسرة ديالها تحية كبيرة ليهم، والله يجعل سيد ربي يجازيكم بالخير. دخلوا عنده وابوناو و abonner وال partage، وهذا يتعاون مع هذا، ولماذا دا يقول هذاك حنا في الدنيا الخطوع يومين وماشي بحالنا. بنادم يعمل الخير لوجه الله سبحانه وتعالى، قال لك رمية في الواد واستناه، الخير عملو ورميه في الواد واستناه، عاد تلقاه ان شاء الله يا رب. لقيتو شي مع العبد عاد لقاه عند الله سبحانه وتعالى. حنا كنتفرجوا فيه، انا كيتفرج، فاطمة كتفرج، انا كنتفرج، الصراحة كتفرجوا لا في فيسبوك وفي يوتيوب، وكنديروا لك كومونتيرات، واخا ما كنعملوش كومونتيرات بالقنوات ديالنا، عندنا جيميلات اخرين بالسميه ديالنا، كنديروا لها j'aime. مهم دائما ودائما حنا معاها. الله يسهل عليك اختي ملك. كيعجبونا الفيديو ديالنا وكنتفرجوا له، والمسلسلات ديالها مزيونين قصيرين مزيونين، كتعملوا محلوين، كيعجبونا كنتفرجوا له، كتضحكنا المهم نتوما كتعرفوا الحياة اليومية الخوت، اي والله اللي طلع له في وجهك عاد عملوا في النهار وصافي. كنبارطاجيو مع داخل الوطن وخارج الوطن، ويسهل علينا وعليها وعلى جميع المسلمين يا ربي اجمعين. والله يجعل اي حاجة كديروها في لله سبحانه وتعالى، يجعل ربي سبحانه وتعالى في الميزان الحسنات ديالكم. امين. والله هادشي اللي كاين. والمهم الاخوان ديالنا بلا ما نطولوا عليكم، نتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف يعجبكم. وباش تعرفوا الاخوان هذا اخر فطور ان شاء الله يا ربي. مالك سمعتوا بلال زعما اخر فطور، شوفوا الاخوان زعما اخر فطور مع فاطمة اختي، حيت انا هبط البلاد توحش الوالدين، بلال خاي ماشي في حاله، نجم عاوتاني عنده شغله مرة عايجي عند فاطمة اختي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم الرسالة، الراس والعين صافي، هادشي اللي كاين. وشكرا بزاف لكم والتحيه لكم، كنحماقوا عليكم، كنبغيكم من القلب، احبكم في الله. Peace ليكم، Peace and love. يلا تهلاو.